ها. ما هذا الاختراع؟ والله اليوم حبينا نسوي لكم جهاز تصويت الكتروني، بس يعني بس عبارة عن 6 ازرار. عيد التشغيل تطلع لنا، يعني هسه حاليا احنا منتهي وقت التشغيل، فشو نسوي؟ نسوي restart. يعني هسه راح عندنا هذا الشيء طلع حلو. طبعا this project by كاظم الغريب، أنا محدثكم. هو هسه حاليا نصوت، ننتظر النتائج. طبعا بعد فترة قليلة تطلع النتائج. finish، طلعنا 3 yes 3 no. طبعا هسه حاليا عندي فد موضوع معين لازم يجينا تنبيه من يصير عندنا، يعني خلينا نقول ينتهي التصويت. شو نسوي احنا؟ نخلي ليش؟ نزحف قرابة 60 قدما وننزل حيث كان السقف أكثر انخفاضا. علينا الذهاب إلى مكتب رقيب الشرطة. لازم تجينا تنبيه هنا. كان قسم رقيب الشرطة في الجانب الآخر من المبنى. هذا هسه إذا طلعت لنا هاي الإشارة اللي هذا يشتغل يطفي، معناته انتهى التصويت. هسه راح نعيد الجولة، لازم يطفي. هسه هاي الجولة عدناها التصويت. هسه نختار 2 yes و1 no. خلينا نشوف النتائج، خلينا نتأكد النتائج. بعدين يطلع finish ويشتغل هذا ال LED. طبعا مثل ما تشوفون النتائج واضحة الحمد لله. طبعا اليوم كملنا هذا المشروع. طبعا يعني فد فكرة بسيطة نقدمها طلابنا واللي مهتمين بالشأن العلمي. شكرا جزيلا.